يا الخالد يخالك مع صحاب اليمين والبيت حاول ما تغادر فايته الدرب زالك ما رباحت عبد الحسين لو قلت لي ما مثلي تمثليته أنا صحب الرجال الغانمين الخالد ما هو مغير نيته لا شفت متمرد من المتمردين أكوي على علبة وانضج كيته خطاك فادح يا حفيد الطيبين لجلي شجعتك ما حافظت وصيته لو تغدي ابنه رئيسه ولا بند خي يلزمك حكم العارف وسيته جلبت للهذلان راس ملقرين وانت تحاسبنا عشان الميتة وانت تحاسبنا حنا ضيوف في حللكم زابنين والضيف تعطيها العرب حريته والضيف تعطيها إن كان ضاعت ركزيت الرمح السنين يذبحك بجنبيه بجنبيته يا ضيف حضرة تشري الدنيا عبدي من ضعف أرضه ما فرض شخصيته الحمد لله غانمين وسالمين وابو جنابي جات تحت الحيته انت معزبنا على سمن وسمين والحق نور لا تطفي ضيته شايت لك بيتنا يا سر الناظرين لكن سقفه طاح فوق رضيته أزعجت ملحين ثم الميت صاحبك لك سيئة شابه سيئة الله بلاني في غضب الوالدين رميت بعقاله
على طاقيته رمت.